هيا أبو سمير ورقة التحاليل طلعت. ها طمني يا دكتور، إن شاء الله كله تمام وعلى العال. شوف يا حبيبي يا أبو سمير، لازم تتبع نظام غذائي جديد، يعني مو معود يقطين وبيض بالسمنة البلدي ومناسف هون وبيصير لك سلتة هون أو هون وسهر بالليل وأكل متأخر، يعني الكوليسترول عندك عالي جدا. طب اللقطين فيك شي تتغاضى عنه؟ ما فهمت عليك، يعني أعمل حالي مو شايفه؟ ما بيصير، السكر فيه عالي جدا، وحاليا لازم تمتنع عن كل شيء بقلك عنه ولمدة 3 شهور. يعني يا أبو سمير بدك تصفي النية وتنام بالبرية. يا طيب، عزيمة أو عرس وفيها مليحي، يعني مرة بالأسبوع في كاش تمرق لنا إياها دكتور. ومثل ما بيقول المثل يا دكتور، الأكل والهزيمة ما عليهن عزيمة. هلا لا تفوت لي زيت بعبيد. إيه يا دكتور، راعي مشاعري شوي، حط إصبعك بعينك بتوجعك مثل ما بتوجع غيرك. ايه بس شو بصبرك على المر؟ قال الأمر منه. إيه يا دكتور، بس كثر الشد بيرخي. هلا يا أبو سمير، عقلك براسك بتعرف خلاصك. ايه أنا قلت بخاطري بركي البرطيل بفك دكة القاضي. هلا يا أبو سمير، رباط الحمار محل ما بيقلق صاحبه. طيب يا دكتور، مثل اللي راح يطحن عند خاله، جيناك تساعدنا قضيت علينا. طيب يا أبو سمير، انهي لي موضوع المناظرة الكبرى بالأمثال وبنرجع لموضوعنا. طيب يا دكتور، واحد حامل ذقنه والثاني تعبان فيها. خلص طيب طيب يا أبو سمير، أنت ربحت. هلأ رح أكتب لك قائمة بالممنوعات. المكتوب مبين من عنوانه. خلص أبو سمير، علقت معك. هلأ رح أعمل لك تمثال واكتب عليه بطل الأمثال الشعبية. خلصنا. مكسور الخير بديش، قال بالركب غير سرج وبيقع. خلص علقت معه لأبو سمير، ما بقى تزبط معه إلا ما يطق لي مثل من هون ومثل من هون. أخي اسمع أبو سمير، الممنوعات: صفار البيض ممنوع، السمنة البلدي ممنوع، سكريات ورز ومعكرونة ومن هون ومن هون ومناسف وعزايم ممنوع، وبالآخير سلم لي على رفقاتك الجدبان. يا دكتور كل شي فهمته، بس ليش عم تقول عن رفقاتي جدبان؟ يا حبيبي يا أبو سمير، هلأ أنت بدك تشوفهم المسا وتقعدوا على قيل وقال وتقلهم هذا الدكتور عطاني قائمة بالممنوعات، وتقلهم إني منعتك عن الرز والمعكرونة والمناسف والسهر بالليل والذي منه. حيقولوا لك هذا الدكتور أجدب، لا ترد عليه. مضبوط يا دكتور، تقول قاعد معنا، كيف عرفت؟ طبعا طبعا أنا اللي بعرف يا أبو سمير. قال ممنوعات قال، وهو لما بيجي المليحي فيك تمتنع عنه؟ قال يا عنزي يا سارحة، اليوم مش مثل امبارحة، بخاطرك.